مدوا على كل البلاد عيونكم، لا إخوة يتقاتلون سوانا، كل الحضارات القديمة أرجعت واستنطقت راياتها إلا أنا. السجن مفتوح، وكان خيارنا أننا ننام ونلعن السجانة. 70 دينا فرخت وتكاثرت وتناسلت بعقولنا أطنانا، كل ينادي للهدى بصحيفة، كل الصحائف أصبحت قرآنا. أقسى حكايات التخلف عندنا أننا لبسنا جهلنا تيجانا، نأتي بأضعف كرمة في أرضنا نعلي بها القانون والميزان. الحقد ملء نفوسنا وقلوبنا، والقتل ملء بيوتنا وقرانا. ولكي يكون القتل فينا شرعة نضع الصلاة على الوجوه دهانا. يأتي الوشاة محملين بحقدهم، ندع الوشاة ونقتل الجيران. نلقي عصير النار في بستاننا ونريد أن نستنشق الريحان. لنسائم الريحان درب واحد ألا تكون بيوتنا أفرانا. فرضا كرهنا الظلم في أوطاننا، هل يقتضي أن نكره الأوطان؟ الدود عاث بسدرة في أرضنا، هل نحرق الزيتون والرمان؟ من يخبر الصيادة في فلواتنا أن الصفارد لم تكن غربانا، أن الصفارد لن تحل بأرضه ما لم ترد أن تطعم الصيصان؟ كونوا بياض الثلج لا تتلونوا، لا عين فينا تبصر الألوان. العروة الوثقى ملاذ واضح، ما بالنا مثل السراب عرانا. الصوت حي على التوحد جاءنا، قحطان قام معانقا عدنانا. إن تلتقي الأرواح ثم سواعد تهدي الشهيد قلائدا وجمانا. إن تحرق النار الرضيع بسوريا سيفوح من أقصى ظفار لبانا. نحتاج من خشب اليقين سفينة، نضع الشراع ونعبر الطوفان. لا صوت يجمعنا لنبقى كتلة كالدرع إلا أن يكون أذانا.